تروح للطاس تاع لوزان، نفس الشيء كما راحت الاتحادية الجزائرية لكرة القدم. الامور اصبحت غير مقبولة من طرف الطاس، خاصة بعد رفض، ولو انه 26 افريل رفضوا توقيف المنافسه، وهذا كان من حقهم. الطاس بامكانها ان توقف اي منافسه بسبب بعد قبول العريضة في الشكل، لكن مازال ما حكموش في الموضوع. قبل 3 ماي الكاف مدعوه لتوضيح الامور للطاس. باش يفهمنا الجمهور الكريم، الان الطاس تنتظر وصول توضيحات من الكاف قبل البت في الموضوع. القضية لم تحسم بعد لحد الآن، عكس ما يتردد هنا وهناك أن اتحاد العاصمة خسر القضية. هذا غير صحيح لحد الآن، إلى حد كتابة هذه الأسطر كما نقول. سمير. ولنردون القرار الثاني هذا تاع لجنة المسابقات تاع الكاف كان منتظرا، وانا اظن ان اليوم اللي قبلوا القميص تاع فريق بركان في la CAF، التما بدا التواطؤ، والتما بدا الخروج على الطريق، على خارطة قوانين كرة القدم. الكل يعلم أن الأراضي الصحراوية هي أراضي بنسبة ل l'ONU هي متنازع عليها، منطقة نزاع، وبالنسبة ل l'Union africaine هي دولة مستقلة. دولة مستقلة. Donc la CAF elle a fait exactement le contraire de ce que les lois prévoient dans ce sens-là. Donc الأمر ما يدهشنيش، كان c'est logique. أنا pour moi التواطؤ، ولكن الآن هناك une juridiction واحدة أخرى. الجزائر لها الحق تروح للطاس. Un dossier، انا je pense qu'un dossier a été déposé dans les délais. بحضور trois avocats، واحد من فرنسا، واحد من ايطاليا، وواحد من سويسرا. C'est trois avocats اللي داروا مذكره تاع داروا المذكره. وراحوا بعيد في المذكره. مذكره الان اذا كان القانون الدولي يحترم القوانين تاع l'ONU وتاع l'Union africaine وتاع الفيفا وتاع الجزائر، عندها طرحت، يعني طروحة تاع الجزائر، je pense qu'elle se tient. اذا الناس تحترم هذا القانون، normalement يعطونا حقنا. اذا كان الان في النظام الدولي هناك اشياء اخرى خارجه على المنطق وعلى القوانين، فانا نقول malgré، شوف، غدوه ربحنا في طاس ولا ما ربحناش، احنا ربحنا حاجه، c'est qu'on a posé un problème réel. التسييس كرة القدم، هذا هو المبدأ. الآن كما قلت أنت، en fonction du résultat du verdict تاع طاس، أظن أن الجزائر ستأخذ قراراتها، parce que l'Algérie لازم ت protéger les équipes تاعنا، ماشي à chaque fois كيما قلت la dernière fois يحطونا حاجة في تريكو نخسروا les matchs ولا المسابقات. Y aura une démarche dans ce sens-là، ولكن حنا on a eu le mérite de poser le problème تاع الكاف الذي قبلت ان تسيس الامور بتواطؤ اطراف، يعني هل وجدت معروفه. هل نظن باللي ولا نعاودوا نرجعوا لل communiqué تاع la commission interclubs هذه اللي ترأسها النيجيري، c'est le même pratiquement، c'est du copier-coller، كيما داروا l'aller داروا retour. Bon، concernant هذا le TAS، انا نظن باللي la défense de l'USMA، مادام donc la CAF خرجت dans le cadre sportif، اليوم حنا ماذا بينا اليوم on va aller sur le terrain politique parce que هما ils ont politisé cette affaire. Nous aujourd'hui كيفاش نديروا الان رشيد؟ لو كان كما قال لك سمير، دار اعطى يعني اشكالية كبيره، يعني الان كاين مشكل تاع الجمباز، كاين الانسحاب تاع الجزائر على مستوى الجمباز بسبب الخريطة الوهميه، كاين انسحاب فريق كره اليد بسبب الخريطة الوهميه. هذا الاسبوع كاين الماتش تاع les dames تاع U17. femmes. يعني في question تاعك مليحه. إيه، يعني الان كيفاش راح يتم التعامل في كل مره؟ هل الانسحاب هذا ما راحش يخدم الجزائر؟ لازم يكون فيه رد فعل على ما يقوم به الطرف. بارك الله، هذا وين راني حاب نوصل لهنايا. لازم نحبسوا هذه المهزلة رضوان. Il faut qu'on arrête cette hémorragie. Cette hémorragie، cette mascarade. S'il faut l'appeler ainsi. Parce que دوكا منا وجاي رايحين نلعبوا avec des équipes marocaines, soit l'équipe nationale, soit des clubs. Ça veut dire qu'aujourd'hui, هاد le Maroc, elle est devenue Israël bis pour les Algériens. On va la boycotter. Maintenant, donc, ils ont trouvé la parade. Donc, يقول لك اليوم club marocain يطيح مع club algérien, هيا c'est bon. ندير له هذاك باش. C'est pour ça qu'aujourd'hui, le TAS doit trancher définitivement sur cette histoire باش ما يقعدوش يوتيليزيوها. وفي حال احنا toujours وفي حال انه الطاس تحكم ضد الجزائر وتحكم لصالح الطرف المغربي، تقول لك لا، هذه خريطة عاديه، كيف سيتم التعامل؟ خلينا نعاود. احنا واش حبيت نقول لك، ولا قلت لك لازم il faut qu'on les attaque sur le terrain politique. رضوان، خلاص، انا je pense que le cadre sportif, il est dépassé, parce que انا اليوم، انا وين راني اليوم étonné خو رضوان، هاد le maillot تاع Renaissance de Berkane, il a été approuvé au niveau de la CAF. باش اليوم كيفاش رئيس موتسيبي، شوف، رئيس موتسيبي sud-africain اللي عاش لابارتيد وعندهم هذيك la conviction تاع c'est des citoyens تعاطف مع الصحراء الغربيه. الصحه، كيفاه اليوم يقبل هذه المهازل ويغمض عينيه؟ لا، لانه مقيود، واحد يكون مقيود ما يعطيك الصحه. اليوم eh ben هذا il a perdu un allié de taille, en l'occurrence l'Algérie. L'Algérie ne lui fera plus confiance à l'avenir. واضح. علي بن شيخ، هل تعتقد بانه ما يتردد الان انه امور تطبخ في الخفاء في اتحادات، كثير من الاتحادات تقوم الان ب des alliances او لوبي من اجل الوقوف ضد ما يحدث، لانه الان اصبح المقر تاع الكاف في مصر بالكلام فقط، ولكن القرارات تتخذ في بلد اخر؟ القضية هذه اظهرت كل شيء. هل تعتقد انه يجب الان القيام برده فعل، ما تكونش رده فعل تاع دير مايو انت ثاني فيه الصحراء الغربية وفيه شمال افريقيا وتولي هذيك تاع كانه المعاملة بالمثل، او يجب الان ان نتحرك ولكن في جانب اخر، جانب سياسي من جانب وجانب تاع الكاف، رغم انه ما عندناش ناس في الكاف، وهذا ربما يحسب على اللي كانوا من قبل، لانه الان لما تشوف حتى les cérémonies تاع la CAF، les tirages au sort، تلقى من حين لاخر يتم دعوه رابح ماجر فقط، في حين انه الناس كامل تجيب عندها les conseillers تاع ال président fédération، عندها نجوم تاع الكره اللي حضروا. احنا ما كانش، احنا يعني كاننا مقطوعين من شجره. هل علينا الان il faut se déployer باش نجيبوا افريقيا هذه اللي كنا احنا متحكمين في الامر، باش ربما نديروا حاجة اللي تكسر هذا ما يحدث الحال الان في هذه القضية تاع القميص الوهمي او الخريطة الوهميه؟ شوفي، جماعة تكلموا، قالوا واش لازم يقولوا. دركا انا نظن que الطاس نستناوه la réponse تاع الطاس، لان ولا كانوا عندهم ضمير، une conscience professionnelle، يطبقوا القوانين. Donc نخليو هذا ال côté تاع الطاس. انا نظن المشكل هذا اللي parce que مشكل راهو دوكا في الصحراء الغربيه. Il y a des pays qui ont soutenu الصحراء الغربيه. نعم، معترفين بها كدوله. معترفين في هذوك البلدان، كي غدوه les athlètes تاعهم يلعبوا مع المغاربة ويدخلوا بهذيك، il faut qu'il y ait la même réaction, faut qu'il y ait la même réaction. يتم عزل الطرف. تسمى politiquement راك مع الصحراء الغربيه، بصح من بعد كي تطيح معاهم تلعب بهذا الشيء. Je comprends pas. انا هنا لازم هاد البلدان هادو، انا الجزائر دير pression مع هاد البلدان هادو ويديروا من بعد هما la pression، كان مش عارف شحال كاين من بلاد، باش هاد الشيء يحبس، parce que il faut que ça s'arrête من القدام. ما نقعدوش هكذا les athlètes يبريباري وكذا، ومن بعد طب طيح معاهم يقول لك ما نلعبش ولا ما نلعبوش كاع. ما يلعبوش هذوك les pays اللي sont pour la liberté تاع les pays هذوما، فهمتني؟ Il faut que le problème يتريقلا منا ولا منا، يتريقلا une fois pour toutes. بالك وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، بالك مليح كي صرات الان. Bien sûr. احسن من plus tard. يعني هذا الفريق واحد ما يعرفوا نهضة بركان، ماهوش معروف. الان كي دار هذا le geste هذا خلى الامور طردقت، يعني باش تبان الامور من الان فصاعدا. علاش من قبيلة قلت لك الطاس لو عندهم ضمير يحكموا بالحق؟ Parce que imagine que يطيح une Coupe du monde، في la Coupe du monde طاحت Algérie Maroc ويدخل ما يدخلوش بهذاك ال maillot، parce que la FIFA interdit ça. Pourquoi la CAF n'interdit pas ça؟ Voilà. هذا هو المشكل. المشكل c'est pas c'est deux instances، صح، بصح la FIFA هي اللي chapeauter le football mondial، وعلاه ما تبعش؟ C'est vrai, c'est logique. فهمني، لازم تتبع. Donc انا رايي، مش عارف، انا خاطيني السياسه كلها، juste نقول quelques trucs. Tous les pays qui ont aidé ولا reconnu البوليزاريو، مش عارف شحال كاين ولا هادو كاع، لازم يكونوا في طريق وحده باش que هاد le maillot ما يزيدش يتنقبل، والسياسه من بعد تجبد على الرياضه ويخليو الرياضيين يديروا sport تاعهم. وفي نفس السياق، السي علي، واش راك تحكي، في نفس السياق انا بحثت شويه على الملف تاع المغرب اللي راح يكون ملف مشترك تاع كاس العالم 2030. هذا الملف يعطى او يقدم للفيفا. فيفا. اعطينا الخرائط التي قدمت، لماذا لم يعترض الطرف المغربي؟ هنا نروحوا la conscience ولا déontologie تاع حتى زملائنا من رجال الاعلام، يسامحوني، وعلى الاقل على ما تهضروش على هذه القضيه وتقولوا بانه لا، من حقنا اننا نديروا الخريطه اللي نحبوا تاع بلادنا. هاي ليك هنا كاس العالم 2030، هاي الخريطه تاع المباريات التي ستلعب في طونجي، في الرباط، في كازابلانكا، في مراكش، في اكادير. علاه هاي الخريطه عاديه ما فيهاش الصحراء الغربيه؟ نزيد نروح بعيد، خليني من الخريطه هذه نروح، خليني، لا لا، خليها لي كبيره من فضلك، خليها لي من البدايه تاع 48 pays اللي راح يشاركوا في كاس العالم 2030. هاي لك هنا شكون راح يكون: اسبانيا، البرتغال، ال Maroc، الاوروغواي، الباراغواي والارجنتين. هادو اللي راح يديروا كاس العالم. ها من الخرائط، هيا كبر هذوك نشوفوا. ها من الخرائط، كما كنت تكلم السي علي، بما انه الناس ما تعترفش، كاين اللي ما يعترفش، ها اسبانيا تعترف. شوف هاي الخريطه تاع المغرب، هاي الخريطه تاع البرتغال، وهاي الخريطه تاع اسبانيا. ما كاينش هنا الخريطه تاع بلد اسمه الصحراء الغربيه المستعمر. نزيد نروح للخريطه واحده اخرى. كي داروا مونديال، لو كان داروا اعتراض هنا يقولوا لا. انا هام الخرائط، هاي الباراغواي، هاي الارجنتين، هاي البرتغال، وهاي المغرب، وهاي اسبانيا. الخريطه لا تحمل جمهوريه الصحراء الغربيه، يعني كاننا صح. نعم، هنايا اللي لازم الناس تطيح عليها وكذا، c'est la CAF. La CAF, la CAF. C'est la CAF. La CAF. هي اللي responsable du football africain. C'est à elle de rectifier هاد les choses ولا، فهمني، البلاد هذوك المغاربه يديروها، داروها ومهويه، كما تقول انت، مهويه ولا اسم وهميه. وهميه ولا اسمها هذه. Mais la CAF, la réaction تكون تمتم، mais la CAF complice, la CAF complice كيفاش؟ Donc c'est pour ça qu'il faut, le problème sera politisé en haut lieu باش تحبس السينما هذه، تحبس une fois pour toutes, pour que les athlètes des deux pays ما يزيدوش يصرى لهم هذا المشكل، يلعبوا. واللي يربح ما بصحته. Non, les athlètes ما خاوه عند ربي سبحانه. Au contraire، شفناهم يديروا sport ويتلاقاو، تلاقينا من قبل، jamais عندنا مشكل، jamais, jamais. Les athlètes algériens, marocains, ça a été toujours des frères. Donc il faut régler ce problème une fois pour toutes باش les athlètes ما يقعدوش يعانيوا.